نجران. حلواني يلعبها عرضية، محاولة رأسية خطيرة، جول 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 جول. هي نجرانية، هي نجرانية، هي عارف الحيدر، عارف الحيدر يسجل نجران، ونجران يخطف نقاط المباراة في آخر كورة وآخر لعبة. هدف نجراني، هدف نجراني، الرابع لنجران، الرابع لنجران، هدف من عارف الحيدر. شوف الفرحة، شوف الفرحة في المدرجات وفي دكة البدلاء وفي لاعبي نجران.